مزيان، الحديد مفرقع والمغاربة محيحين، كلشي محيح. واخا كيقولوا كلشي كاين بزاف، كاين الناس من الجزائر اللي واخا كيحبونا، واخا كاين دابا la plupart فيهم بداو كيكرهونا، وكي مازال الناس الجزائريين خوتنا الجزائريين اللي معانا وكيشجعونا الحمد لله. الصوت ما بقاش، وال drapeau الامازيغي حتى هو كاين حاضر. هذا هبط كاع من الطوموبيل.